سلام البنات، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم شوفوا جيت نوريكم دابا هذه الطريق، ها نتوما الطريق، وباش يديروا البوله. شوف ها كاينين جوج خيوطه ديال الضوء كيديروا البوله هنايا. هذه راه البوله هذه، ها نتوما، ها نتوما البوله. ها نقرب لكم حتى الاخرى، ها هي، ها هي، ها هذه، ها هي. شوف الالمان شنو كيديروا، ها البولات دوك الخيوطه ديال الضوء جوج، واحد هنا واحد هنايا، وكيلاقيوهم ويديروا البوله. ها نتوما الطريق، هذه الطريق هذه، ها. ولكن ما بين الطرقان في الطريق كيديروا البولات، واخا ما كايناش الركيزة ديال الضو، البولات باش كلشي كيشوف. شفتوا الالمان فين وصلوا؟ ما شاء الله. ها انتم ما شاء الله. شوفوا البولات، ها هي البوله، هي اللي كتبان لكم ما بين هاد جوج شجرات، ها هي وها هي دي، ها انتم البوله، داكشي مجهز. ايوا ها انتم تشوفوا البنات، ماشي بحالنا حنايا في المغرب البوله ما كتلقاهاش كاع. هنا دابا في وسط المدينة وتلقى البولات، برا المدينة تلقى البولات، ما كيديروش هما كاع ديك الركيزة، كيديروا هاد الطريقة هاد. هاد الطريقة زوينة، وما بين البوله والبوله غير واحد المسافة قصيرة، يعني مضويه. الاضواء تيكونوا لا بالليل لا بالنهار، داكشي مضوي باش تشوفوا الالمان. وزيد كتشوفها وكتشوف السيدي كيرميو، شوف الرحيل كامل كيحطوه، اللي بغى يهز شي حاجة كيهزها. باقية المانيا متقدمة صراحة الله. وانا كنتسنى الطوبيس، بلاصة الطوبيس، وجيت نشارك معكم هاد الشيء اللي شفت دابا. انا عاد شفتها ما رديتش البال، ما كنتش كنرد البال، دابا عاد شفتها. زوينة هاد القضية هادي، عجباتني. الخيوطه ديال الضو كيحزموا واحد الخيط من هنا واحد الخيط من هنا، وكيديروا الضو في وسط منهم في الطريق. ها شفتوا الالمان تقدموا، متقدمين ما شاء الله، ها متقدمين بولا حدا بولا حدا بولا، حتى اللي ما كيشوفش بامكانه انه يسوق. راه الطريق كتكون مضويه اصلا، الليل كيكون مضوي، واخا خارج على المدينة كتكون مضويه. هانتوما والاجواء حارة اليوم، اليوم السبت الاجواء حارة هنايا في المانيا. هانتوما الحرارة، هانتوما الربيع، ولكن واخا هكاك الربيع خضار كيسقيو، الدنيا نقية، الدنيا نقية ما شاء الله، الشانطي نقي، كلشي نقي. هانتوما انا كنتسنى دابا الطوبيس. شوفوا الدنيا حرارة السهات، كلشي الناس كاين في دارو، حيت الحرارة أول مرة في هذا العام هذا كتوصل الحرارة لهاد الدرجة. أنا شفت حتى فرنسا حتى في الدول الأخرين الحرارة في هذا الأسبوع. والله إلا هنايا ألمانيا كنعرفوها باردة، ولكن هذا الأسبوع هذا سخونة حارة. شوفوا الشانطي البنات، الشانطي نقي، ما كاينش داك الحفاري في الشانطي، ما كاينش لا لا نهائيا. ايوا هانتوما يا البنات شوفوا معايا، ها انا كنشارك معكم الاجواء، نشارك معكم فين ما خرجت غادي نبقى نشارك معكم. الا كيعجبكم بحال هاد الفيديوهات هادو ديروا لايك وتعليق وشجعوني في هاد القناة هادي باش نشارك معكم اليوميات ديالي ونشارك معكم كلشي. وحتى مثلا الخدمة اللي لقيتها غادي نبقى نحطها هنا، اللي بغى يخدم ها البلاصة فين تخدم، ها اللي بغى يدير شي Ausbildung هكا ها البلاصة. انا نبقى نساعد الناس في هاد القناة هادي، غادي نبقى نحط فيها كلشي. شجعوني ودعموني وديروا لايك واشتراك، وشكرا لكم، شكرا لكم بزاف البنات.